الآن ننقل لكم الجزء الثاني للطيار العراقي الذي صارع البحر والعدو 3 أيام. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. يقول الصقر: أنا الآن في البحر والعدو خلفي والبحر وما فيه أمامي وحولي، فلا حول ولا قوة لي إلا بالله. الآن العدو يبحث في كل مكان من أجل العثور على الطيار. حاول الطيار السكون من الضربة ونتيجة القذف وعدم التحرك حتى لا يجلب نظر دوريات وزوارق العدو إليه. بعد أن استقر الطيار واختفت زوارق العدو، كان الهدف الابتعاد ما يمكن عن المكان. الطيار من البوصلة الموجودة في علبة الإنقاذ حدد اتجاهها من 250 إلى 270، نفس اتجاه العودة للطائرة. شهر آب والوقت في أول ساعات الحرب بين 2:30 والثالثة، حر ورطوبة. استمر بالتجديف بيده، وأمواج الخليج العربي تتلاطم صعودا ونزول الارتفاع قد يصل إلى 3 أمتار أو أكثر. وأسماك القرش تدور حوله، والأفاعي والمخلوقات البحرية الأخرى التي كانت تظهر أمامه، والرطوبة والحر الشديد. مراكب البحرية الإيرانية تمر بالقرب منه، إلا أنها لم تشاهده، ولم تكن الطائرات العراقية والهليكوبتر الأمريكية أوفر حظا. فهي الأخرى كانت تبحث عنه ومرت من قربه، إلا أنها لم تشاهده، فاستمر بين السكون والرعب من القرش والخوف من الأسر. بعد أن غادرت الدوريات الإيرانية، استخدمت طلقات التنوير والطلقات الدخانية من قبل الطيار العالق في وسط أمواج الخليج العربي عند مرور الطائرات العراقية. يقول: زارني القرش بعد 2 من القذف، واستمر بالدوران حولي لمدة حوالي 10 دقائق، وبعدها استخدمت أنتي شرك اللي يطرد القرش وذهب. كذلك صادفتني عدد من نفائع البحر التي كنت أتجنبها باستمرار. كذلك عندي سرفايفل باكيت فيها 3 قطع غذاء مركز وقطعة من السكر وأكياس ماء. ويقول: وكذلك استمريت بالدعاء والصلاة ودعاء إلى الله يونس: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يقول: كانت من تناصر السواحل السعودية والبحرينية، لكن الشمس شارفت على الغروب، يجب أن نتحضر لليل الموحش وسط البحر. يقول: كنت أنظر إلى الشمس أن تبقى معي، لا تتركني، ظلام البحر الموحش والصوت الموسيقي موج البحر تحتي بعمق مئات الأمتار. يقول: عند الليل والظلام الموحش أتوقف عن التجديف، أستمر بالدعاء وقراءة القرآن يخفف عني وحدة الليل. استخرجت قطعا من الغذاء وكيس ماء، واستحضرت معي بعض منطلقات التنمية باحتمال مرور باخرة أو وسيلة إنقاذ أخرى. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك
سبحانك إني كنت من الظالمين. وفي رواية يقول: كنت أفضل الموت على أن أقع أسير وأكون ذليل عند العدو. ومن الفجر بدأت بالتجديف إلى اتجاهي. لا زالت لدي قوة أستطيع أن أكمل قطعا مطعمي باتجاه السواحل السعودية. بدأت ساعات النهار تقبل البحر وانظر إلى السماء، عسى الله أن يأتي الفرج وعدم النوم والتعب وحركة تجد من الأعداد شيئا فشيئا. هدفي كان العودة إلى الوطن ولقاء أهلي وأحبتي. أملي بالله كبير ولن يتركني دون أن ينقذني. مرت ساعات النهار وأنا في وسط البحر، لكن ابتعدت عن الجزيرة واحتمال أن أكون في المياه الدولية. أشعر بالقارب ليس كما كان صلب، لأن الدنجي من المطاط ولن يقاوم طويلا. دخل الغروب اليوم الثاني وتحضرت لأعيش وأصارع الليل بطوله بالصلاة والدعاء يا رب الفرج. استمريت بالليل التهجد والدعاء بالفرج يا رب. صباح اليوم الثالث نفذت طلقات التحذير والدخان، لم يبقى سوى نصف الماء وقطع من الأكل والمرآة العاكسة لدي. لاحظت الدنج القارب بدأ يفقد الهواء، وقررت أن أخوض تجربة السباحة ما طول النهار والليل. خرجت من القارب وبدأت السباحة. لاحظت أن قواي منهارة، سبحت لبعض الأمتار، كان الماء مخيف أسود من العمق. رجعت إلى القارب أنتظر الفرج والشمس تميل إلى الغروب. لاحظت شيء كبير في البحر، مرة يظهر ومرة يختفي. أخرجت المرآة العاكسة ووجهتها باتجاه هذا الشيء، عسى أن يكون باخرة. ضعف تركيزي وقواي منهارة. اليوم الثالث طبعا زارني القرش زيارة خفيفة، افطر حولي وذهب كأنه يودعني. بدأ الشيء يكبر ويكبر وأنا مركز بالمرآة العاكسة. ظهرت وذاهبية حاملة الطائرات، يدي ترتجف من التركيز نحوه وأنادي الله أكبر. رأيت الباخرة على مدى 20 كيلومتر بالأفق باتجاه الغرب، واعتقدت أنها ليس معادية، أنها بعيدة وفي الغرب. كنت أفضل الموت على أن أسلم نفسي للعدو.
خرجت من الحاملة مروحية باتجاهي، لف حولي مرتين وأنا ألوح بيدي له وغادر. خابت أملي في هذه اللحظة. نزل قارب من الحامل وفيه جنود مسلحين باتجاهي، وقلت احتمال يقتلون. تشاهدت والقارب خلاص فقد هواه. وصلوا قريب مني، نادوا رفع يدي إلى الأعلى واقتربوا مني كما تشاهدون في الصورة، ورفعوني إلى القارب. الآن مع الصور الحقيقية تشاهدون في هذه الصورة رفع يدي إلى الأعلى والجنود يقتربوا مني. في هذه الصورة يتم رفعي إلى القارب. وهذه الصورة عند دخولي وصعودي للقارب والنجاة. وفي هذه الصورة عند دخولي إلى المستشفى الحاملة. في هذه الصورة تم تضميد يدي المجروحتان من الملح. وفي هذه الصورة مع مساعد الحاملة. وهنا تم عرض اللجوء إلى أمريكا عليه ورفض الصقر العراقي. البحرين لم توافق على إرسال طائرة لإخلائه، والسعودية وافقت على إخلائه. أرسلت طائرة الفالكون العراقية لإرجاع صقر من صقور القادسية إلى وطنه العراق، ومن ثم طائرة خاصة أوصلته إلى أهله. كان الصقر أنقذه الله قبل شهرين عندما قذف في أرض الحرام بين الجيش العراقي والإيراني. تم إنقاذه من قبل القوات الخاصة العراقية. العميد الطيار البطل كريم بحر يخصكم بالسلام والتحية من خارج أرض الوطن. إذا أعجبك الفيديو ضع لايك وتابع القناة. شكرا لإصغائكم.